بارد بثلاث مكونات يبرد علينا بالصيف يحسسنا بالانتعاش، وسهل وسريع واقتصادي جدا. حلا بارد بثلاث مكونات، سهل وسريع واقتصادي جدا، وحنحتاجوه كلنا في الصيف. يلا بينا على الفيديو. وما ننساش نرحب بكم جميعا. لو أول مرة تشوفي قناتي متنسونيش باللايك والكومنت الحلو اللي يشجعني على الاستمرار. يا رب تحب الفيديو وإن شاء الله نكون خفيفة على قلوبكم، ويا رب تكونوا جميعا بخير وصحة وسلامة. الفيديو معانا طبعا 3 مكونات: الحليب والجلي والبسكويت السادة، أي نوع تحبيه أنتي. تمام. طبعا أنا خليت البسكويت السادة، غطستها أو غمستها بالحليب. تمام. كل قطعة غمزتها بالحليب. هنعمل طبقتين بس. طبعا مقاس الطاجين كيف ما أنت تحبي. أنا مقاس طاجيني خذ باكيت واحد، علبة واحدة من البسكويت السادة. يعني كل قطعة غمستها كويس في الحليب. هنعمل طبقتين. تمام. يعني الطبقة الأولى طبعا تضعيها في الطاجين كيف ما وضحت في الفيديو، وبعدين حطيت عليها طبقة ثانية. تمام. وكيف ما انتوا تحبوا، بس الكمية أنا طاجيني طبعا مكانش كبير، كان كويس متوسط الحجم. تمام. حلا بارد يبرد علينا وحيعطينا انتعاش في الصيف. يعني احنا بصراحة في الصيف محتاجين حلا بارد يكون لذيذ وخفيف وسريع بصراحة، وحلا بدون فرن. يعني بصراحة أنا في الصيف نحب الأشياء الباردة، ما نحبش نستخدم أي حلا يكون في الفرن بصراحة. حاولوا انتم تجربوه، والله حيعجبكم ولذيذ وخفيف يعني بصراحة. مكونات سهلة وسريعة في الصيف، يعني نحب إن احنا أشياء مكوناتها يكون سريعة وسهلة. تمام. طبعا الطبقة الثانية هي المهلبية. حنحط كوبين من الحليب، عليه 3 ملاعق نشا، عليه ملعقتين سكر. طبعا السكر معتدل، لو انتوا حابين زودوا عادي. لعند 5 ملاعق بس أنا أوكي، ما نحبش السكر الزيادة. لو انتوا تحبوا السكر الزيادة زودوا عادي كيف ما انتوا تحبوا. تمام. وهنحطها على نار وسط. حاولي انك تحركيها على البارد، بعدين حطيها على النار قلبي، ما تتركيهاش نهائي. تمام. عشان ما تكتلش منك المهلبية. تمام. خلاص لما بنطفي عليها يعني حطيت قطرات من ماء الزهر، هيعطي طعمة حلوة في المهلبية، نكهة جميلة جدا. تمام. نزلت بيها على البسكويت، هخليها ساعة في الثلاجة. الطبقة الثالثة هي طبعا طبقة بسكويت على المهلبية، وحطيتها في الثلاجة ساعة في الثلاجة مش في الفريزر. تمام. بعد طلعتها هنحط الجيلي. تمام. الجيلي طبعا هو الجيلي أنا حطيت الكيس، حطيت عليه كوب يعني ما يقارب 200 ملي الماء الساخن، ذوبته بالمضرب. وبعدين حطي عليه كوب من ماء متوسط يعني الحرارة، كوب يعني حرارته متوسطة مش ساخن. الكوب الأول ساخن، الكوب الثاني يكون متوسط الحرارة، يعني كوبين على كيس جيلي، على يعني عبوة الجيلي. تمام. حركته ونزلت بيه على طبقة المهلبية. أحاولوا أنكم تجربوه، على لذيذ وخفيف في الصيف ومنعش جدا. حلا بارد يبرد عليكم، يا رب يعجبكم. طبعا حطيته في الفريزر 4 ساعات وطلعيه طبعا، وصحتين وعوافي على كل اللي حيجربه وحياكل منه. طبعا لو انتي حابة تزينيها زيني عادي بقطع من الفراولة، بس انا حبيت يكون قريبة من الكل. احنا طبعا مش شيفات، الشيفات يبالغوا شوية في طريقة التزيين، نحنا ست بيت. يعني حبيت ان ست بيت يكون قريبة من كل ست بيت. يعني مرات الاشياء التزيين متكونش متوفرة في كل بيت، يعني انا حابة نكون انسانة بسيطة، اقدم لكم شيء قريب منكم، شيء بسيط يعني ومن مكونات البيت. مش حابة أن يكون مبالغة في طريقة التزيين وفي الأشياء هذينا، حابة أن يكون قريبة من كل ست بيت. نبغى شي سريع نحن يبرد علينا، حسسنا بالانتعاش في الصيف. ويا رب يعجبكم، إن شاء الله نكون خفيفة على قلوبكم جميعا. وصلنا لنهاية الفيديو، إن شاء الله حيعجبكم. حاولوا أنكم تجربوه، هتحبوه بإذن الله. واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. ولا تنسوني من الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس، وتركولي كومنت حلو ولايك،
وإن شاء الله نلتقي بكم في فيديو قادم، ومع السلامة.